انا جاهز للحلقه، انتوا جاهزين؟ وين قولكم رح استعملوا هذا الشيء بالحلقه؟ جايز هاي كيفكم اليوم؟ شو الاخبار؟ انا اشتقت، انتوا اشتقتوا؟ شو صاير ما صاير هاليومين ثلاثه رح احكي عنه اليوم بالجزء الاول، ليكون الجزء الثاني تكمله لباقي الاخبار. بلشوا معي بسبسكرايب للشانل، لايك للفيديو مع دقه جرس لارجع انا لكم هلا شو حبيت وشو ما حبيت. بعدهم كل الناس عم بيحكوا عن أصالة نصري وحفلها الأخير يلي صار من كم يوم، وشو صار وكيف كانت وهي شو عملت. أنا عامل حلقة من يومين نزلتها بتختصر كل هالتفاصيل، ولكن شو عم بيعلقوا الأكترية؟ إنه سارة بتشبه بسمة بوسيل، مخلق منطق نفس الصورة. ليه؟ هو التجميل، هو التظبيط، هو الفوتوشوب، هو فلتر، هو ميك اب، يمكن هو العراس بس مش هالقد. مخلق منطق نفس الصورة. انتوا بتوافقوا الرأي ولا لا؟ انتوا الحكم جايز. بدي احكي كمان عن وداع هشام سليم، يلي اكيد شفنا كتير صور على السوشيال ميديا. لفتني انه ابنه او بنته يلي وصل له كتير انتقادات وهجوم من الناس، بوقت ما لازم يعزوه ويدعموه ويوقفوا حده بمحنته، لو بكلمة وحدة على السوشيال ميديا الناس عم بتهاجمه تنتقده على انه اذا هو شاب ولا بنت. جايز كمان بعدني لليوم انا زعلان على هشام سليم. ما بعرف اذا انتم مثلي، صرت بدي اتذكر افلامه وارجع احضر له قصص قديمه لإله. تعالوا احكي انا وياكم عن ياسمين صبري، يلي نزلت صوره، ما بعرف ليه الساك ما مبين كامل، تستعرض نصه وانا مش معود عليها هيك. مش هذا موضوعي. الميك اب والفلتر والفوتوشوب اللي عملته ما كان هو ذاته على الازاز، يعني اللي عكس شكلها على الازاز كان غير ما هي. يا لازم تعمل له فوتوشوب، يا انه نتفادى الازاز، يا نفتح الشباك يا يمكن ما بعرف نقصها نعملها كروب. انت قادره كانت ياسمينو حبيبتي. شو بالنسبة انه انباء حول عودة ياسمين ابو صبري وابو هشيمة؟ ليه؟ احذر يا اليكس. عملت له فولو، قالوا انه رجعت عملت له فولو، يعني نحن بنقدر نقدر انه رجعوا. عملت ان فولو، تركوا دايما بتضحكني هالخبرية، بحس انه ليك كسرنا من ايام العلاقات. ما بعرف اذا ايه ولا لا، اذا رجعوا يعني بخبر يوم بفلوس بكره يبقى ببلاش وصوصه جاهزة. ستيفاني صليبة عبارة عن سمة بدن من حيث لا أدري. عاملة تحدي رقص، طلع ترقص بمايو شقفة قماش صغيرة. أنا بشارت إذا بدها تعيد كانت الرقصة مرة تانية ما بتعرف تزبط معها. العالم كلها تعمل لي منشن وكله يشبق بحاله ويضرب بحاله على الثقة. مش عارفة حالها شو بدها تعمل ستيفاني. بدنا نمثل، بدنا نعمل فاشينيستا، بدي استعرض التيب، بدي اروح ما بعرف شو اعمل، بدي ارقص، بدي تيك توك. كل هالشي بدها تعملوا محاولات لتقدر تكون ونوصل بعد اكتر. وبفتكر هن لقاو ستيفاني، لقاو تعصبيني تاني ليه؟ انت عايزة مني ايه؟ شوفوا مايا دياب بفتكر اخر فترة عقدتها كيم كارديشن. انا هذا اللي شايفه، ما عم بقدر استوعب غير عقدتها كيم كارديشن. مخلق منطق نفس الصور، نفس اللوكات، نفس الثياب، حتى نفس طريقة التصوير. هذه الصورة شو مش خير دليل وتأكيد على اللي عم بقوله؟ لا ومزروكة وكل شي برا، وهدوني زركوني رح يفقع قلبي. مايا طولي بالك، طولي بالك. تفضل، عايزك بكلمتين. معصب. شو بك؟ شو في؟ ليه مهموم؟ معصب ما حدا يحكيني. من شو؟ شفت صور سحر فوزي الجديدة، انت شفتهم؟ لا ما شفتهم. شو بهون؟ كيف ما شفتهم؟ ولو ما وين ما شفتهم. كان على السوشيال ميديا، انتوا شفتون ولا لا؟ يا خيي مثل السحر، مش كأنه سحر فوزي. منيحة. يا شو عاملة؟ ياهي ما بعرف شو مش عاملة. عفاك. يعني شو مش عاملة؟ ايوه مغيرة عفاك. راس. بس تعرف شو الحلو؟ انه هي ما نكرت، قالت عاملة تجميل، يعني مم. قالت عاملة تجميل. حلو. والست بعمرها ما بيمنع انها تهتم بحالها. الله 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 الله. ايه والله ما بعرف. بس ليك ما بعرف. لاحظ انا اللي انتبهت شو؟ ايديها مش لابقين لوجهها العمر. عفاك. يعني لاحظ ايدها شي عفاك. وجهها شي. لا عن جد مش ظابطة. قد ايه انا ثقيل. شو بدنا نقلها؟ مش تو ماتش شوي كتير ولا لا؟ كتير انصدمت مش شوي لما شفت أحلام بإطلالتها الأخيرة على الطبيعة، من دون فلتر، من دون فوتوشوب، بفيديو واضح.
من حفلة لو بتلعب الإضاءة دور عاطل، بس أكيد الأساس ما رح يتغير. شوفوا معي تعبير الوجه والملامح، شوفوا معي البشرة، ويمكن حتى القصص الطبيعية اللي لازم نشوفها عند الناس. انسوا التجميل، بس لأنه بالصورة لأحلام ممسوحين، تطلع بلاستيك بالصور، بس باللايف وبالحقيقة هيك. أنا انصدمتوا، هذه أحلام؟ مش تموتش شوي كتير ولا لا؟ كان عيد ميلاد زوجها، ما نقول له عقبال المية، حبت تعمل له سربريز، يمكن جبت له كيكات على عدد عمره، ما خلت كيك بالبلد وما اجى على الطاوله ولعوها. بس انا اكيد ما بدي اكون ثقيل، بدي اقول عقبال المية، الله يخليهم لبعض، بحب علاقتهم، يعني بحبهم هن مع بعض كيف بيكونوا هالقد منسجمين، والله يديم الحب وما نعيط لسوسو. رح جيب الحلقه لإلا لننسي عجرم، مشتى الورد لن تكوني ولن تكوني مشتى الورد. ما بعرف اذا هي عم تودع الصيف او ما بعرف اذا في غنية جديدة او كليب وفكرة والوان، بس طلعت بمطرح انه كتير ورد، كتير زغ نظري. يعني كتير منكم بعت لي فيديو كان ترند على تيك توك وقال لي يا جو شوف وشوف وليك شو صار. بحفل اطلاق فيلم الهيبة بدبي كان في كلمة لزينة مكي بطلة الفيلم، وكانت منى واصف، الست منى واصف قاعدة حدا عم تطلع فيها، نظراتها لأول وهلة كان فيها نفهمهم إنه عشوائي إنه أنت مين، على شوي شو عم تحكي، على شوي إنه هيك، ولكن مستبعد، يعني مستبعد إنه هيك تكون، مستبعد تكون هي الحقيقة. مش معقول ست منى واصف تعملها وعلى عينك يا تاجر هيك أصلا بالعلن، إن كيس هي كانت هيك بالحقيقة. بس ايفن كمان بستبعد الصور اللي شفناها على السوشيال ميديا ما كانت هيك بتقول، كان كلهم بحبوا بعض وكله غرام وكذا وما بعرف كيف. ناطرين الموفي، الاداء يلي كنا عم نشوفه على كيف كل واحد عم يحكي، خاصه زينة مكي، حسيت بمطرح انه بدنا نروق، خلينا نحضر بعدين نطلع طلعتنا. سلاف فواخرجي كانت عم بتقدم حفل هاني شاكر بسوريا، هيدي هي اكيد اطلالتها على المسرح. صراحة بفتكر سلاف كان بدها تخبر شو صار مع كارث بشار، وبدها تخبر شو صار بالكاتو تبع حفل زفافها، ولكن ما كان معها وقت، قررت تختصرها بس تقدم هاني شاكر. بحب الناس الرايقة اللي ما بعرفها على طول. وفاء مصلي تعترف بالتجميل، تعترف انه هي زبطت وعدلت. شوفوا بيفور اند افتر، شوفوا ما قبل وما بعد. كثير تذكرت فنانة ميادة الحناوي يلي بعدين قالت لا وبعدين قالت ايه وما بعرف شو صار يعني وهيك. حلقة بدنك حطيها هيفا وهبي، كايلي جينر لن تكوني ولن تكوني كايلي جينر، فكرتها هي، والصورة بس عن فوتوشوب، عبارة بس عن فوتوشوب، بس فوتوشوب يا زلمة. نوال الزغبي بهذه الصورة بالشورت القصير، بطل شيء جديد اكيد، متى لبس الطويل صار. القعدة والخبرية وانا كول وهيك، لقاو صراحة. بدنا نقول مبروك لسميرة سعيد، عودتها للمغرب بحفل ضخم، حفل ناجح، العالم فوق بعضهم يمكن. وشفنا هلا ما بعرف كيف غنت سميرة سعيد واذا بعد الصوت هو ذاته، بس انه الحفل وضخامة الحفل والناس قد ايه كان عبالها تشوف سميرة سعيد، شفنا الصور كان خير دليل. شمس باجدد صورة لإلها استغربتها لانه ما عرفت القعدة، ما عرفت الثياب، ما عرفت انه في اشياء فالتة هيك، ما عرفت الفلتر، ضعته لبل استغربته، وقعدت انا اقول حبيتها ولا ما حبيتها. كثير كنت حايرة والشوق بين عيونك. صراحة غادة عبد الرازق تطل بصورة غريبة عجيبة ما أحببتها إطلاقا. ما بعرف الثقة من وين جبتها أنها تنزل هذه الصورة، لأنه هي عم بتنزل أنه هي هيك إيه وأنا شجرة، إيه أنا شجرة صراحة. تعالوا نحكي شوية ثنائيات وكابلز كنا عم نشوفهم، ويا رب ما نعيط لسوسو خليك ستاند باي. يعني اللي منيح أنا يمكن من عيني بقر عليه بينفصل لو بوقف حكي. امل بشوشها تحتفل بعيد زوجها، شوفوا لي قد ايه حلوين وقد ايه مهضومين وقد ايه جمالهم سوا، يعني صراحه. بريانكا شوبرا ايضا مع نيك جوناس، شوفوا الصوره، هلا شوفوا لي انه اكيد فوتوشوب ما في على ظهرها، ما بعرف ليه مورور هو قميصته، التربيط ما بعرف اذا بنجيب المقص ولا لا صراحه. رامي عياش ومرته، شوفوا لي
هو ماذا يرتدي صراحة، وهي ماذا ترتدي. كيف هي تقعد بهيك فستان؟ بس حدا يقول لي كيف هي تقعد بهيك فستان، أو ما بتقعد، هذا بس لتوقف. كارمن سليمان وزوجها كان عم بتصريح له عم بيقول انه انا ومشاكلي انا وكارمن ما بنحب نحطها على السوشيال ميديا. انا ليش بدي اعرف ليه ما بتعملوا مثل كل الفنانين، بتخبرونا كل اخباركم الخاصه وشو بصير على شوي بالتخت وبالحمام وما بعرف وين. مش هذا الصح اكيد، بس هذا اللي عم بصير للاسف. انا بحترم كتير اللي قلتوه واللي عم تعملوه، وان شاء الله دائما ما بيكون في مشاكل صراحه. هي قالوا بحق له شوف حاله. شاكيرا سألوها شو رأيك بالانفصال؟ قالت وبثقة الانفصال صعب بشكل لا يصدق. هلا شيلوا المزح جايز، ونحن بنقول سوسو منشر وانفصلوا ما لحقوا وطنجرتي وغطاكي ومجلة وغسالتي، بس الانفصال صعب. إذا بنفكر مزبوط الفنان شو بحس صعب، بس نحن هون بنقول له ما تطلع شو بتفكر دغري تقوله على السوشيال ميديا، او شو بتحس دغري تلطش او تعبر. نتعلم بس نروق على جنب. بس اكيد نحن ما بننكر انه صعب. حتى كانت صعبه كتير دانييلا رحمي كيف طلبوا منها تاخذ صوره وهي نايمه، قالوا لها خذ الصوره انت ونايمه وواقفه على الحائط هيك. منيح ما قلبت مضطريه تاخذ صوره هي وغافيه. لا هيك لا. بعدين لابسه شيء تحت الجاكيت ولا لا؟ فتت زوم لفتش انه في صوره ولا ما في صوره، في شورت ولا ما في شورت. طلعت هيك استغربتها، استنكرتها جريئه. لا اظنه ايه. يا صفاء السلطان ايه مريم لن تكوني مريم لن تكوني يا صفاء السلطان. صفاء سلطان مريم فارس لن تكوني. شو عامله يعني انت مريم؟ بدنا شوي بس هون خبريه بيكون تمام صراحه. شوفوا لي مروه راتب ومروه راتب شوفوا لي. ما بعرف شو بها، ما بعرف شو صاير معها، ما بعرف شو كانت عم تعمل. لا تعليق لانه هيك كنت عم برجف صراحه. سميت بدن تجيك من حيث لا تدري. بكون قاعد هيك بامان الله. يا خيي كل العالم عم تستغرب انه هزالكايا حامل. ليكو اسم الله يا عيني ما مبين ابدا عليها. صح ولا لا؟ جمالها بتمنى ما نتعرى ونطلع البطن مكشوف مثل ما عملوا غيرها. معقول جيبوا هالبزر. أصالة وأحلام خناقاتهم مثل الحما والكنة، ولدرجة صرت شبه متأكد، مش متأكد تما حط بدمتي مثل بقول على اللبناني، أنه متفقين عليها. مش معقول. ساعة بيتصالحوا بيلعبوا ورق مع بعض، ساعة بتستضيفها عندها على العشاء، ساعة ما بعرف شو بيعملوا ببعض على السوشيال ميديا. يعني عشوائي بهدلة وعشوائي شتائم. شو اللي عم بصير؟ هلا بتطلع انه انا ما بدي اكون اصاله، وانا اصاله ما بدي اكون اصلا احلام، على اساس انه كان في هدنه. بيرجع هي بتقلها وهي بترد عليها تغريدات كنا عم نشوفها على تويتر. انا نقيت كم وحده هن اكثر بكتير. هيدا الشيء كله كان بروباغندا كرمال برنامج سعودي ايدل. للي ما بيعرف رح يعملوا سعودي ايدل كيف ارب ايدل وهيك، واللجنه رح بيكون فيها اصاله واحلام واصيل ابو بكر وماجد المهندس. ما بعرف بعد هيك برامج عم تهم الناس ولا لا. يعني بعدنا بنحضر هيك برامج صوتنا له فل اليوم ومين رح يفل ومين يختار الجمهور. يعني بفتكر نحن يعني عندنا يعني ما بعرف، يمكن لا، يمكن ينحضر يكون كتير ناجح، مين بيعرف. لوه شوفوا لي سيف شو سوى. سيف نبيل قالوا انه تزوج بالسر. كيف عرفت؟ ما انتوا قوايا، انتوا بتحضروا الحلقه معي. حدا بعت لي قال لي سيف نبيل تزوج بالسر من ناهد شمس الدين. قلت انا معقول؟ بعتوا له لناهد شمس الدين هيدي الرساله الدايركت ليقولوا لها مبروك زواجك من سيف نبيل. قالت لها ثانك يو حبيبتي، ما يعني انها وافقت. هل هي فضحته؟ هل هي سيرت المتابعه هيك انه عاد عقلاتها؟ هل انه عملت قال لك يلا برد ما برد؟ او هالشيء مزبوط ولا لا؟ بدنا نعرف. بنجيب البزن نرجع ولا لا؟ معقول فنان يقول عن حاله انا تافه؟ انا تافه؟ انا بقول عن حالي انا شجره. بس تافه؟ عمرو عبد الجليل
بحب راسه، بحب مخه، بحب كيف بيفكر ايام. ليكو شو قال؟ انا يعني انسان تافه واخد بالك، فما تحملنيش اكتر من كده. انا جاي عزموني قالوا انت تتكرم فجيت اتكرم. معقول عرض ازياء عباره عن فركشني تقوقع؟ هيك اسمه فركشني تقوقع؟ او لانه على هالمنظر اللي عم لابسيني اياه انا عم بنهار وعم بوقع؟ في شيء مش في شيء مش مزبوط. انا اذا بلبسوني هيك اكيد بنهار. هلا بالليل بنهار مش مشكل بس بوقع. معقوله؟ شو يعني فركشني تقوقع؟ ولو لا بقى لا معقول؟ لا لحظه شوي، معقول كنزي مرسلة أو كنزة مرسلة هيك صارت؟ ايه ما عرفتها، مغيرة. قولي والله كنزة هذه أنت؟ جايز وصلت أنا وياكم لآخر قسم من حلقتنا، وهو يخبركم عن أهضم تعليق قريته. بيقول جو بحسك مثل القاضي بمحكمة المشاهير وسوسو المحامية لما تجيب لك قضية المتهم. فريق عمل نحن، يعني حبيت السيناريو اللي ركب واللي طلع معكم كنتيجة. جايز بتعقدوا، وصدقوني تعليقاتكم بتعقد بعد أكتر. دايما بقرا شو بتكتبوا من بعد كل حلقة وقلبي بيكبر أكتر بعد. خليكم متابعين على كل ما السوشيال ميديا، وأكيد اعملوا سبسكرايب للشانل مع دقة الجرس. قربنا للمليون واحتفالية غير شكل قريبا. وانطروني نهار الجمعة بالجزء الثاني. تشاو.